السلام عليكم. اليوم غادي نشوف معاكم كيفاش دوزو ديريكتومون لي كوموند ديالكم من لو سيستيم اوتون كو كونسيير بيان سور من لو سيستيم. دونك اول حاجه تديروا paradisebusiness.com sans les 3 W directement paradisebusiness.com غتخرج لكم هاد لا بروميير باج. هنايا اوتون كو كونسيير غادي تديري le login ديالك avec le mot de passe. هاد لو لوغين و مود باس راه تاخذوه من عند لي مونيتريس ديالكم لي شيف دو جروب ديالكم. السيده اللي مسجلك راه طلبيه ليها، سينون كتقدري تطلبيه ديريكتومون لا سوسيتي ويصوبوا لك لو لوغين اي لو مود باس. اون فوا تدخلي كتخرجك هاد لا بروميير باج فيها كونسيير ستادير لي دوني ديالك مع لي دوني ديال لي ليست ديال لي كونسيير اللي مسجله في لو جروب ديالك. هادي لا كليونت بارتي كليونت هادي خاصه بلي كليونت ديالك اللي كتبغي ديري ليهم لا ليفريزون ديريكتومون من لا سوسيتي، لان ابري لو كونفينمون ولا عندنا هاد لافونتاج سي كو الشركه ولات كتكلف لينا بلا ليفريزون دو نو كليونت، غير هي لا كونديسيون برينسيپال هو لو مينيموم خاصو يكون 1000 درهم. لا كليونت دوز لك 1000 درهم دو كوموند فين ما كانت في المغرب كيمشي ليها لو كولي غراتويتمون. وهنايا كتقدري تدخلي سي تو فو تدخلي لي دوني ديالها باش ما تبقيش اشاك فوا تقلبي على لي دوني ديالها. عندك لا كولون ديال لي كوموند نوفيل كوموند باش كدوزي اون كوموند مي كوموند اون كور سيتادير اللي مدوزه في هذيك السيمانه l'historique ديال لي كوموند ديال لي سيمين اللي ديجا دازو. pareil pour les statistiques. la statistique كتعطيك l'ensemble ديال لي كوموند اللي دوزتي في une période donnée. هادشي كله مازال غنشوفو معاكم اون ديتاي. الوغ بالنسبه لا بروميير باج هنايا بيان سور الا كنتي اول مره كتدخلتي كيقولوا لك باش تبدلي لو مو دو باس ديالك غتهبطي لتحت. هاد لا بارتي مهمه بزاف، il faut toujours la suivre. علاش هنايا كيعطيك لي زارتيكل كي سون اون روبتور، هادي ليطا دو ستوك، لي زارتيكل اللي كاينين اون ستوك واللي ما كاينينش. دونك لي زارتيكل لي مونكون فين ما كيطيح شي ارتيكل مونكون تيديروه لك هنايا في هاد لا بروميير باج افيك لي سيمين. نورمالمون هنايا راه تكتب امتى غادي يجي هذاك الارتيكل، وهنايا اون فوا ارتيكل اريفي هادي ما تتبقاش اون روج تتولي كوشي اون فير. هادي باش كتعرفوا بان الارتيكل الي ديسپونيبل. دونك بالنسبه اللي بغى يدوز اون نوفيل كوموند كتمشيو للكوموند كتهبطوا لنوفيل كوموند. الو هنايا عندك ريونيون. ريونيون كي دي ريونيون دي كوموند ريونيون نورمال سيتادير لا كوموند ديالك نتيا بسميتك نتيا ديريكتومون. سينو الا كانت عندك شي انسكريبسيون كديري ريونيون دو لونسمون. ملي كتوركي على ريونيون دو لونسمون هنايا غتعمري لي دوني ديال هذيك لا ريكرو اللي باغا تسجلي في لو جروب ديالك. كانت غير كوموند ديالك نتيا ديريكتومون دون سو كا غديري ريونيون نورمال. ديك ليطاب كتمشي هنا لو توتال ديال لي فونت سيتادير نتي كتعمري لي دوني هنايا، وهذا او ميم طون كتعرفي لو توتال اللي عندك في لا فاكتور. دونك باش كتعمري عندك هنايا كاين برودوي كاتالوج. هادي الا بغيتي تقداي دي زارتيكل من لو كاتالوج. اوفر سبيسيال سيتادير لي زوفر اللي تيكونوا ديال لو موا اي دو لا سيمين. فين دو سيري بعد مرات كتكونوا عندنا دي ليكيداسيون اي دي فين دو سيري دون سو كا غتلقاهم هنايا. الوغ حنايا دابا نو سوم انتريسي بلي زوفر. هنايا كتلقاو كاع لي زارتيكل كي سون اون بروموسيون. جو في شوازير نيمبورط كوا دابا انا غير باش ندير لكم ديمونستراسيون. كتختاري لارتيكل هنايا عندك ان اوتوماتيكمون انت كتختاري شحال خاصك. انا جو في دوموندي بلوس وكتوركي على هاد لو بانيي اوتوماتيكمون هي تزادت الفوق. au fur et à mesure نتي كتختاري اشاك فوا بغيتي تختاري ان ارتيكل كتمشي لهنا tu choisis كديري لا كونتيتي وكتوركي على لو بانيي اوتوماتيكمون تيتزادوك الفوق. ملي تتسالي لا كوموند كاينه لا كاتيجوري كادو. كاين ميرسي مدام اللي كيبدا من 1500 درهم. كاين اوتيس اللي كيبداو من 2500 درهم اي بلس.
avec le montant de la participation. ها هما كاينه offre activité, le cadeau d'activité bien sûr. كيكون toujours le cadeau d'activité, c'est le cadeau qu'on gagne chaque semaine على حسب le niveau اللي وصلنا ليه. normalement كيكون 2000 درهم et 3000 درهم كل سيمانه. هذا كيتبدل chaque semaine. عندنا l'offre activité اللي كانوا دايرونها لينا bienvenue. هذه c'est une bouteille, la bouteille de bienvenue. هذه خاصه كتعمروها خاصه الا درتو une inscription في le groupe ديالكم. انا ما عنديش inscription دابا une commande عاديه donc je vais pas la cocher. ولتحت غتلقاو le détail ديال la commande ديالكم. si tout est bien alors غتهبطوا لتحت كاينه enregistrer. automatiquement تتخرج لكم لا كوموند في مي كوموند اون كور اللي كنا لقيناها هنا. مي كوموند اون كور هي تتخرج لكم هنا. هاد لو بيل هادي باش كتخرجوا لا فاكتور وتشوفوها كيفاش دايره pour bien détailler vérifier les articles commandés. ديما شوفوهم كيف ما غتخرج لكم لا فاكتور عندهم غتشوفوها نتوما الاولى هنايا. دونك فيريفيو لا كوموند ديالكم هنايا avec les quantités ديالكم si tout est bon. وديك الساعه سي tout est bon ديك الساعه تترجعوا وعندكم هذه دابا باغ اكزومبل تقدروا تديروها او فور اي ميزور. غير هي لو سيستيم راه ما يقبلش لكم قل من 1000 درهم وكتمشيو حتى الاخر هنايا فهاد لي 3 بوين. عندكم كونسلتي الا بغيتو تشوفوا لا كوموند ديالكم. انفويي هذه ملي كتكونوا متاكدين من لا كوموند ديالكم صافي الي بيان لا كونتيتي وكلشي صافي كديروا انفويي باش كتبان عند لا سوسيتي. لان هنايا كتسمى غير لا ريزيرفاسيون طونك ما درتوش انفويي راه ما غتبانش عند لا سوسيتي. وعندكم موديفي الا بغيتو ترجعوا لا بروميير باج لا وركتو على انفويي غادي ترجع لكم لا باج اللي درتو فيها لا سيزي. بحال كيف ما درتو لا سيزي لاول مره ديك الساعه vous pouvez envoyer modifier ولا supprimer un article. ما بقيتوش محتاجين بهذيك لا كوموند دون سو كا كديروا ديريكتومون سوبريمي. باش تعرفوا لا كوموند ملي كتوركوا هنايا على انفويي ضروري غتمشيو للكوموند. انا جو شيرش لو كور. غتمشيو للكوموند غتوركوا على هيستوريك دي كوموند غتلقاوها. سينو سيروا للستاتيستيك. alors هنا في لي statistiques غادي يعطيكم le résumé ديال la commande de la semaine à la semaine. par exemple انا خرج ليا من la semaine 2 حتى la semaine 6. تقدروا تديروا من la semaine 1 حتى la semaine 6. اختاروا لا بيريود اللي بغيتو سورتو ملي تيكونوا عندكم دي زوبجيكتيف بغيتو تعرفوا اكزاكتومون فين واصلين في لي زوبجيكتيف دو فونت ديالكم او اوتر. هنايا فين كديروا لا بيريود ديالكم كديروا ريشيرشي وصافي لتحت. وهنايا لتحت راه كيعطيكم كاع لو ريزومي ديال لي كوموند ديالكم avec les réglés et les non réglés.